اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. اليوم بدي احكيكم عن شيء فظيع بده يساعدنا كتير بالاحرى لكل اللي بيشتغلوا على اللابتوبات، اللي هو التراي سكرين نوت بوك اكسبانشن سكرين. يعني نحن دائما بنكون نحب انه بنقول انه بتعرفوا بنشوف الناس بيكون عندهم كمبيوتر مع كذا سكرين، هيدا بتخلينا يكون عندنا كذا سكرين وناخذهم معنا وين ما نكون. خليني افرجيكم عنه واعملكم ديمونستريشن. خلينا نفتح العلبه اول شيء لكانت تراي سكرين نوت بوك اكسبانشن سكرين. هون بنشوف انه 11.6 انشز كل سكرين، يو اس بي سي باور يعني باور من اللابتوب، 1080 بي 60 جيجا هرتز ريفرش ريت. و هون بيفرجونا فينا نحطه بورتريت مود، برزنتيشن مود، يعني اذا نحن حوالي طاوله بنفرجي كل الناس اللي حوالينا شو عم نفرجيهم مع البرزنتيشن. برودكت سبيسيفيكيشنز، اوكي، ريفرش ريت 1920 تايمز 1080 بي، سكرين سايز 11.6 انشز قلناها، سكرين ريشيو 16:9 يعني وايد سكرين، اكسترا اكسترا. خلينا نشوف دغري شو بيجي جوات العلبه. لكن افتحوا، نحط هيدا على جنب. يوزر جايد، كيس لذيذ كرمال ناخده معنا، ماركة اسمها اوفيا. وهون على جنب بنشوف اكيد عنا، هون شوف عنا لا كل الكيبلينج، لكن نحط هيدا جوا. يو اس بي تو يو اس بي سي، اتش دي ام اي، كمان يو اس بي يو اس بي سي، وهيدي بروبلي تنزود له ستابيليتي. بنشوف هون اول شيء خفيف وبينحط بالشنطه، بينحط وين ما كان. يعني هيدا اللابتوب تبعي فرجيكم تقريبا بقياسه شوي اسمك، بس انه مش اكثر من لابتوب. ثاني واحد اوكي هيك معنا، يعني بكون عندنا هون وهون بيكون عندنا اللابتوب. وهيدي بعتقد لانه شو مقياس اللابتوب بيركب عليه. خلينا نشوف، هيدا واحد اثنين. اخذ اللابتوب تبعي وركبه عليه. هيدي بياخده من كل ميلة وبيركب مثل ما شايفين. بيركب يعني بيصير بربع ثانية عنا لابتوب مع ملتي سكرين. هلا بنعملهم كونكشن، واكيد هولي مثل ما قلنا فينا نعملهم نحطهم برزنتيشن مود. بيكون يعني اذا عنا ناس حوالي طاولة نقدر نعمل برزنتيشن وكل الناس يشوفوها بذات الوقت. وهيدي تتحمل الثقل، يعني بنحطها هون. هول بيضل يزيدوا شوي الثقل على اللابتوب، هيك بيعطينا سبورت. بس انا بقي لازم بيعطينا سبورت منيح لللابتوب. حنستعمل هون اليو اس بي سي كيبلز لانه انا عندي الماك بوك هون. بنرجع بنحطه على الكمبيوتر. هلا اكيد هيدا بده ياخد يستعمل الباور من اللابتوب. بقى برأيي دائما احسن نكون حاطين اللابتوب على الكهرباء. صار عندي تراي سكرين، يعني اذا فتحت خلينا نقول هولي النوتس بيروحوا معنا على اليمين، بيروحوا معنا على الشمال. يعني صار عنا عن جد صار فينا نشتغل ونفتح كذا ابلكيشن بذات الوقت. هيدا برايتنس، فينا نزيد البرايتنس. ومثل ما قلنا اذا بدنا نعمل برزنتيشن لاشخاص حوالي طاوله بيركبوا معنا وبيصير عنا تراي سكرين. يعني لانه ما ضروري هول هلا عم نستعملهم كاكستنشنز، بس ما ضروري نستعملهم كاكستنشنز، فينا نستعملهم كميرورينج للمين سكرين تبعنا. شيء فظيع شو هالاختراع. مثل العاده ححط لكم وين فيكم تجيبوه بالديسكربشن تبع الفيديو. كذا مود فينا نستعمله. بنشيل هيدا من اللابتوب
ومنضب وحده، وهون صرنا عم نستعمله ك add-on screen portrait mode، يعني كمان تنقدر ما بعرف نشوف نقرا نعمل نحط فيد ريفرش فيد. يعني عن جد شي خوات فظيع للاديتورز، فظيع للناس اللي بيحبوا يكون عندهم يشتغلوا كذا شغله بذات الوقت. يعني في عنده كذا استعمال. سعره تقريبا حوالي $300 300 وشي حسب، لانه اكيد في كذا ماركه. والله اتس ا جود برايس. يعني تنحكي المضبوط، انا ما ملاقيه كثير غالي، لانه عم بزيد على اللابتوب تبعي 2 سكرينز اللي فيي اخذهم معي وين ما رحت. يعني عن جد شي خوات. وهلا من وقتها ما صار لي مدورهم ما نزلت شحطه البطاريه على اللابتوب. يعني عن جد ما بيستعملوا هالقد باور، بقى عن جد فظيعين. التراي سكرين كتير بيفيد الجرافيك ديزاينرز. اتس ريلي لايت، بيتاخد معنا وين ما رحنا، نرجع بنضبه بنحطه بالكيس وين ما رحنا، ما بياخد كتير محل بالشنطه. انا بنصحكم فيه، بعرف انه كنت ناطر اعمل له انبوكسينج تصير حطه بالشنطه اليوميه تبعي تاخده معي وين ما كان. ان شاء الله عجبتكم الحلقه، وبشوفكم بحلقه الجاي من ارابيا انبوكسينج، ولمرت الجاي ومن هون لوقتها كيب انبوكسينج بس معي خليل على ارابيا انبوكسينج. باي جايز.